بداية من اليوم أسود الفوتسال يدخلون في تحدي جديد للفوز بلقبهم الإفريقي الثالث على التوالي. سيكون المنتخب الوطني المغربي للفوتسال خلال الفترة الممتدة بين 11 و21 من أبريل الجاري على موعد هام من أجل الدخول في منافسة جديدة للدفاع عن لقبه القاري الذي توج به تواليا خلال آخر نسختين من بطولة كأس إفريقيا نظمتا سنة 2016 و2020. وارتباطا بالموضوع يستهل أسود القاعة مشوارهم الإفريقي بالعاصمة الرباط التي ستكون بداية من الساعة 8 من مساء اليوم الخميس على موعد مع أول ظهور لأبناء المدرب هشام كيك الذين سيكونون في مواجهة حارقة مع منتخب أنغولا على أرضية القاعة المغطاة التابعة لمركب الأمير مولاي عبد الله. وفي ذات السياق سيواجه المنتخب الوطني ضمن الجولة الثانية من دور المجموعات بنفس القاعة منتخب غانا يوم السبت 13 أبريل الجاري بداية من الساعة 8 مساء، على أن يواجه منتخب زامبيا يوم الاثنين 15 أبريل في نفس التوقيت والمكان. ومن جانبها أعلنت قناة الرياضية نقلها لجميع مقابلات هذه البطولة القارية التي يبحث فيها أسود القاعة عن لقبهم الإفريقي الثالث على التوالي.